عراق الطهر إن زل الهوى أو جدفت بالحق أخيلة الهدى غفران قلبك أنت تدرك يا أبي هذا العتاب من العقوق تجردا ما غيرتني عن هواك وشاية أو سر قلبي بالنميمة حسدا لكن تخنت من الأراجيش التي قد قسمتك غنائما كي تفسدا يتبادلون على المناصب دورهم زعما بحبك في القلوب تعددا والأهل غرقا والضفاف قصية والأرض نهب للجهالة والعدا وطن محاه السيل لو لم يفده شعب على نهج الحسين تحشدا. في عتمة ليلي الملبد بالحزن والهموم ثمة نجمة تضيء أملا ووجدا. كتبت هذه القصيدة يوم كانت ابنتي ليال في زيارة لوطنها الأم. تغرب الليل بالأشواق عن قمري وحاصرتني مرايا الصمت بالضجر والخوف أوغل في الجدران رعشته وفي الستائر دوت شفقة الخطر وحدي مع الحزن والأطياف موحشة تكحل الدمع في جفني بالسهر أقلب اليأس جمرا في غضارته وأطعم الريح آمالا من الشرر أسجي إلى الدهر أيامي فينهبها عات من الغدر حاكته يد القدر وأنسج الصبر في دنياي أشرعة فيستبد بها عصف من الكدر وأستفيق وعمري شاطئ جدب إلا من البؤس في داج من الصور رؤاي تلك تردى خفقها وهن وذي أماني حالت دونها عثري وذا شبابي قد أودى بمعترك لم يبق فيه على حلم ولم يذري وحدي بقيت سياط اليتم تنهشني وتستبيح دمي في حقدها الأشري لا الصحب حولي لا كأسي يداف بها دفء العتاب بعذب الهمس والسمر وليس عندي من الأوطان ذاكرة تلم ما طحنت مني رحى السفر. وحدي بقيت سياط اليتم تنهشني وتستبيح دمي في حقدها الأشري لا الصحب حولي لا كأسي يداف بها دفء الحديث بعذب الهمس والسمر وليس عندي من الأوطان ذاكرة تلم ما طحنت مني رحى السفر سوى الفراشات في عينيك تحملني على جناحين من نجوى ومن خفري ليال يا نجمة سمراء أرقبها إذ غلغل التيه في دربي وفي فكري يا بوح روحي التي أرقتها ظمأ هلا سكت علي الحب بالمطر بباسم الثغر
بالوجنات غامزة بباسم الثغر بالوجنات غامزة وبالأغاريد شدت بالشذا وتري بأينع الروض في حبو ألاحقه ألم من خلفه الأزهار بالأثر. What's up status? أتصور أن الكل في هذه القاعة لديه واتساب والواتساب كما تعرفون فيه ستاتس ممكن أنه تنشر به بعض الأشياء أحيانا رسائل مباشرة وأحيانا رسائل غير مباشرة. فالقصة أنها كانت تقرأ هذه الرسائل ولكنها لا تجرؤ على الرد ولا تجرؤ على التعليق ولا تجرؤ على حتى الإعجاب. مجرد في مرة من المرات أرسلت باقة ورد على التليفون طبعا، فمن هنا انطلقت القصيدة. جب التردد واترك التحديق، جب التردد واترك التحديق، فالشوق أولى أن يكون طليقا. لا تسجني فرح الحمامات التي قد أسلمت لعيونك التحليقا. جب التردد واترك التحديق، فالشوق أولى أن يكون طليقا. لا تسجني فرح الحمامات التي قد أسلمت لعيونك التحليقا، وعلى حروف الخوف في لوح المنى خلي الأنامل تعزف الموسيقى. وعلى حروف الخوف في لوح المنى خلي الأنامل تعزف الموسيقى، وبما تعتق من حنين حطني قيدا به ظل الهوى موثوقا. ودعيه يخترق الأثير بلهفة ويشق نحوي في الغمام طريقا، كي يستقر بهاتف من وجده مزجت رؤاه بكذبها التصديق. كي يستقر بهاتف من وجده مزجت رؤاه بكذبها التصديق، ويهز في صمت الحديد بلاغة ويشع في سود العيون بريقا. أنا إن نثرت الورد فوق صحائفي، أنا إن نثرت الورد فوق صحائفي، أحسسته ملء الدروب عبيقة. أنا إن نثرت الورد فوق صحائفي، أحسسته ملء الدروب عبيقة. أو قد لمحت بطرف عينك أحرفي، أضرمت في ثلج السنين حريقا. وأخال من فرط ارتعاشة دهشة صوت البريد بمسمعي الشهيقا. أنت اكتشفت النبع في جذب الأسى وأثرته بين الضلوع دفيقا. هيا ارسم الأحلام جذلا أحرفا واروي بهن قصائدا وعروقا، فأنا بصمتك قد بنيت عوالما ماذا سأفعل لو أرى تعليقا. كل الشكر لكم ولحضوركم وأتمنى ليلكم ليلة حلوة.
ذكرتنا بهذا الصوت بمصطفى جمال الدين رحمه الله، لأن الجمهور يستحق، وتعقيبا على قصيدة الجميل أسامة جمال الدين ولتعذر حضور الشاعر محمد حمود لظروف لا نعرفها، سأهديكم قصيدة مشابهة للواتساب.